تسمع هو كده. الله صوت بركات السطوح أندى على طيري. ايوه ندمت بعلو ما بي وقلت يا طيري. قال لي زمانك مضى دور على غيري. الله الله عليك يا عمر. قال لي انت غاوي الجمال في القبر طول وشوف تلقى الجمال انتهى والعظم بقى مكشوف. يا ولد يا جامد. يا أذى. استنى واحد كمان شديد. اصبر عليا. ايوه اقول تاني زي ما تقول انت يا جميل اللي انت تقول عليه. ما هو قال كده من جوه كده. لا مفيش. مفيش تاني؟ لا حرام عليك. طيب تمام.